هذا. المسالة الاخرى بالله ساعة اشرت على سؤال نتاع سي المولدي الهمامي على حكاية سي جيلاني الهمامي، كي قلت لسي بن فضل انه سي جيلاني قام بالتصريح كذا، واشرت لي انه لا مكان. نداء تونس طبعا، ويعتبر الى الان في اوساط يسارية بانه بقايا النظام البائد. لا نحبك ماذا بيك لو كان انت كمعناها منشط تسحبها الكلمة هذه. اولا نحب نقول لك اللي نداء تونس ماهوش بقايا من النظام السابق. هذه يقولها سي جيلاني الهمامي سي عبد العزيز، ولقيادات يسارية صارت تقولها في العلن. نقولها لك انت. لا، انا نعتبره انا حر في قراري، لكن انا ننسبها لمن يقولها والعهده على الراوي. ولكن وجهت المسالة اللي انا معناها هكا مباشره. اعتبارك في نداء تونس. اي نعم، واتشرف بذلك. نداء تونس ليس من بقايا النظام السابق صديقي، نداء تونس فيه العديد من الروافد. في قيادات سياسية موجودة، يعني نحب ناخذ في الموضوع، في قيادات سياسية مسؤولة على جرائم سياسية وعلى فترة سوداء في تاريخ تونس. لا، مسؤولة على جرائم سياسية هذا القضاء، ما تنجمش انت تحكم عليهم وتحكم على انهم مسؤولين على جرائم سياسية. عايشك لا نتكلم عن الجنايات والجناح، نتكلم على السياسة. هذا الشعب التونسي قال في الثورة، هذا الشعب التونسي غلط. على كل تفضل، حدثنا على الارهاب في سياقه الاقليمي. لا، ونجاوبك على ما تتهمني به. تفضل. لا، لما اتهمك انا، لا اتهمتني به، انا يلزمني نجاوبك. تحب انت ندخلوا في جدل مع بعض، يولي نقاش ما بيناتنا. هذه في الجرايد التونسية قيادات من الجبهة الشعبية ومن اليسار التونسي الان تعتبر ان جبهة الانقاذ عنده، هذا قال سي رياض توا. ماهوش صحيح، ماهوش صحيح، ماهوش صحيح، ماهوش.